بكل غرافة يجني راتب سنة لشخص شهرياً. إنه كاتربيلر 3075 بدل 5 يشحن 33 شاحنة 40 طن ساعة بفئة 70 طناً. هو ملك الإنتاج. محركه 415 وطني 3 بقوة 369 كيلووات. مضخته تضخ 899 لتر دقيقة. النظام الهيدروليكي الكهربائي قلل الوصلات ومخاطر التسريب. الهيكل السفلي متغير العرض بمقاس 4.6 متر عرضاً و5.77 متر طولاً. دعم الدوران بكرات متقاطعة يجعله أكثر متانة. أما عيبها الوحيد فهو كثرة الشاحنات التي لا تنتهي، وهذا متعب. للراغبين بالخارج في شراء آلات مخزنة بمختلف علاماتها نوفر لكم أفضل الموارد للتعاون.